اهلا وسهلا اخواني اخواتي، دايرين بخير؟ كلشي مزيان؟ امور هانيه؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير. نتمنى تكون القصص ديالي كتوصل لكم وكتصنتوا لها، ونتمنى تكون كتعجبكم. واذا كان اي واحد عنده شي تعليق يخليه لي في كومونتير باش نعرف شنو الحوايج اللي كنديرهم مزيانين وشنو الحوايج كنديرهم خايبين. راه بكم كنتعلموا ومنكم كنستافدوا. توحشتكم بزاف، اسمحوا لي على التعطيله وانا على قد الحال. عاد كنطور في الماتيريال باش نبقى نسجل لكم شي حاجه كاليتي زوينه. وظروف العمل في هاد الغربة هي اللي كتخليني ما نحطش لي فيديو بزاف. هادشي اللي كاين اخوتي، ولكن نجيب لكم واحد القصة اش نقول لكم، ديال بصح ديال بصح ماشي القصة كيف القصص اللي كنقول لكم شي حاجة اللي تخليك ديما تطرح السؤال: واش هادي بلاد عايشين فيها ولا شنو؟ حنا عارفين بلادنا هربنا منها وجينا لهنايا حيت ما لقينا فيها والو. عارفين اياه بلاد الوالدين وبلاد التراب ديالنا والوطن ديالنا وعزيز علينا صحيح، ولكن ما كيوصلنا والو. كيطلع لنا غير العظم، اللحم كيتنكل في البرلمان والعظم كيوصلنا مشش ما كنوصلوا لوالو. واش نقول لكم؟ راه نتوما شفتوا دوك الفيضانات اللي وقعت في تطوان والمشاكل، ولا حول ولا قوه الا بالله. صراحه ملي كتبقى تشوف، وسيرتو ملي كتكون هنا في الغربه وتبقى تشوف بلادك ديك الحاله اللي كتكرفص، راه كيطلع لك الدم ديال بصح كيبقى فيك الحال. كتولي تحشم تقول انا مغربي. وتطوان مدينه كيقولوا الحمامه البيضاء، فيضانات واحد النيفو اللي هو لا يرثى له. نتمنى من المسؤولين، واخا ما المسؤولين ما عمرنا نتمناهم، حيت واخا تعيا تتمنى ما عمر ما كينفذوا كيشبعوا الكروج ديالهم وكيشبعوا الفلوس البنما اكسيتيرا. صافي هادشي اللي خصهم. فكانوا كيرضاو بالمغرب ما يقريوش ولادهم في اوروبا، كانوا كيرضاوش المغرب كانوا كيرضاو بالمغرب ما يصيفطوش ولادهم يداووا في اوروبا، يمشيو هما يداووا في اوروبا ويدوزوا الكونجي في اوروبا. الور ما عارفين البلاد هما غير خدامين فيها، كيديو من الفلوس ويجنيهم يجيو يعيشوا لا فيدا ديالهم هنايا. المهم ما علينا خوتي، هذه دي اونتر بارونتيز قلتها على وداد ديال البلاد عايشين فيها. المهم حنا عارفين ان هاد البلاد تسرق مليار تسدي عام ديال الحبس، تسرق دجاجه تسدي 10 سنين، معروف. كتشوفوا دوك الناس، كتلقى شي واحد مدير بنكه ولا هادي، هادشي راه معروف. تلقاه كيختال اسم الله كيس داك 600 مليون ولا مليار ولا هادي ولا هادي. الا عطاو عامين نقولوا ماكسيموم حتى ل5 سنين د الحبس ومليار. واش 5 سنين الحبس؟ واش 5 سنين غتجمع دا في نظرك حتى فيها مليار؟ ما غتجمعهاش. ولا اني باش كياخد ديك 5 سنين راكم عارف كياكل يوكل. منين ما داز السير كيسير، يدهن شويه وكيدهن وكياخد ديك عامين ولا عام، ولا يقدر ياخد 6 شهور، ولا يقدر يخرج براءه. هادشي كنقول لك انا، الا كان شي واحد، ما الا كان شي مسؤول كبير ديال بصح بحال داك خينا اللي لا ما نذكرو سميتو، زباله ديال الفلوس خدا، وفي التالي لقينا جالس في البرلمان هو الرئيس هو الرئيس ديال البرلمان. المهم هادشي حنا ولافنا به، حنا سمحنا له في ديك البلاد بصح. لا راضي ما بصح ما خصنا والو منه. صافي انا تا واحد البركه كانت عندي كناخدها، انا جندي سابق، واحد البركه كنت كناخدها من عندهم. بقيت يقول لي لا خصك تمشي للمصلحه الاجتماعيه ديال القوات المسلحه الملكيه. قلت لهم انا ما خصنيش والله، ما نمشي لعندهم ولا نتبعهم على شي ريال ولا ندي منهم شي ريال. صافي اخوتي ما خصني منهم حتى حاجه. صافي نجي نشوف غير مو يمشيو الوالده والوالد ونمشي في حالتي، ما نخسرش عندهم الدرهم. راه كتخسروا هما كيستافدوا منه. المهم ما علينا خوتي، اسمحوا لي كنخرج على النطاق حيت خوكم راه مشارجي ديال بصح. حتى انا ما عنديش دبانه فين الزنزن. المهم كتعرفوا الدرويش الا سرق غا دجاجه ولا سرق ما ياكل راه كيغرقوا حباسات. هادشي اللي كاين. المهم اللي نوصيكم اختي، السرقه راه ما مزياناش كلتا الحالتين، يا كبيره يا صغيره. يا كانت الفلوس بزاف يا ما كانتش فلوس بزاف. حنا راه ما لقيناش فلوس بزاف ما نسرقوا عليها، ما كان عليها كنقولوا السرقه ما مزياناش. ما الا لقيتي مليار راه واخا كيكون امام الجامع راه يديه، راه ما يعقل عليها حتى واحد. المهم ما علينا خوتي. هاد الهضره هادي بغينا نتصنتوا عليها الرجال
متنسوش عليها برقاقة والنقوشة والكيادر وراكم عارفين دوك النمامين واللي كيبيعو خوتهم ويبيعو صحابهم ويبيعو بزاف د الحوايج، حيت هما ما غيتبدل فيهم والو الا تصنتو القصة ديالنا. قصتنا اليوم هذا واحد خونا سميتو عيسى، مدينة بني ملال. تحية للملاليين، الناس قلعة سراغنا، بغيت بن صالح، الناس هادو رجولة ديال بصح، وحق الله العظيم رجولة ديال بصح، كيدمرو ديال بصح، دمارة والكبدة ميتة. المهم ما علينا. عيسى عنده 35 عام، ظريف في الرجولة ديال بصح بجميع المعايير فاش ما بغيتي، كيتعامل مع الناس، كيدير الخير كلشي كدا. هادي واخا هو مخربيق وكدا وهادي كيدير الخير، ما فيه حتى شي بليه. البليه ديالو الوحيده هي العاق، فلوس رومار كيجيبها بنا بالكلب. الدومين ديالو التزوير، اي حاجه معلقه بالتزوير، اي ورقه بغيتيها، لاكارت، الباسبور، البيرمي، الفيزا، كان كيدير. وكان داير واحد العصابه ديالو عنده الناس في كازا، في مراكش، في طنجة. اكثر من 7 سنين هو خدام بخير. المهم دبر على راسو، شرا الطريفين ديال الارض، شرا الطوموبيل. المهم دار واحد المشاريع في مراكش صغيور. المهم هداكشي مهم واخا باقي المهم واخا كيضرب هداكشي مهم حدو قدو، ماشي العاقه الصحيحه من 500 مليون. المهم العاقه صغيره كيدبر بوبري، كيبغي يدير بها بروجي وكدا وهادي. المهم هادشي اللي كاين. اكثر من 7 سنين هو خدام، دار الفلوس وشويه ولا كيشوف انه تشوه تما بني ملال. المهم كيديبلاصا وهادي وهادي، قال انا اش غندير، نتحول لطنجة. حقاش نتوما عارفين طنجة بوابة التخربيق وبوابة اوروبا، واللي بغيتي طنجة. تحية للناس طنجة، فيها اللي عجبك واللي بغيتي من كل نوع طرف. فيها الخدمة موجودة، العربية فيها الهموز وما يتخرود. وبقى خدام، داير الكليكة ديالو، طارت عنده شوية ديال الفلوس. المهم بقى خدام، دار الفلوس اكثر من البلايص الاخرين اللي كان خدام فيهم. شويه صاوب له واحد جا عنده شي، المهم بقى خدام مزيان كدا. هادي شويه جا عنده واحد خينا صاوب له شي فيزا، صاوب له فيزا. المهم خينا مشات للمطار كدا. هادي ديال كازا، مشات طلع من كازا مطار محمد الخامس. ايوا سيدي هما يشدوه، ويجيبوا له، جاب له صحاب الوقت حتى عنده لعند عيسى. تعقلوه مسكين عيسى، دوز فيها 48 ساعة ديال الجيور. داو الحبس ديال طنجة، صاد فيلاج. صاد فيلاج يا صاد فيلاج، هاد هو العلاج، راكم عارفين. السجون ديال المغرب، الله يحضر السلامة يا عباد الله من السجون ديال المغرب. اش غنقول لكم، عندكم يجيكم الله السجون ديال اوروبا هنايا. كيديروا البيت فيه التلفازة وجوج ديال الكامات، وهي جوج كيلاتو في البيت. والله العلي العظيم السجن ديال المغرب تفلق الجيم. والله ما تلقى معنا كينعسو في شبر 4 ديال السبعين. وشوف الى لحقات كي دابا تبقاش تنعس هاد الكريه ولا دابا ديال الطواليط. المهم ما علينا. حنا عارفين المندوبيه ديال السجون، كيقول لك كيطوروا ما كيطوروا والو، كيطوروا غير راسهم، كيطوروا ذاتهم. المهم تما في الحبس اللي ما عندوش الفلوس كيقول لك كلامه مسوس. احسن كانت عندك العاقه، احسن بلاصه تشريها عند صحاب الوقت، احسن بلاصه يديروها لك ويجيبوا لك اللي بغيتي. شتي البغرير المسمن يمشيو يشري لكم الزنقه ويجيبوها لك، تعيش معزز مكرم. ما فيك فلوس يا وليدي، شو تصرف مع خوتك. ناس هذا الطواليت وشم الريحه ديال الكعالز. المهم خونا كاين العاقه دابر على راسو، ماشي من داك النوع اللي حازق. عنده العاقه ومدبر على راسو موجوده. دبر على راسو في حي الجيب، حي البواجده، على ما يدوز التحقيق. دوز داك التحقيق. المهم طلع هبط المحكمه، طلع هبط، دوز ديك شهرين ديال التحقيق. تحكم مسكين في 8 شهور ديال الحبس. تفيكتا بحيث ملي كتكون في حي بواجده، ملي كتحكم كتفيكتا الاحياء، حي السين، حي الميم، حي الالف، حي الدال.
المهم تفيك تا الحيسين دوز الحبس ديالو ملكي، كلشي عنده صافي. ملي كيكون بنادم مدبر كيعطيو السيلون ديالو، العلم ديالو، كيعطيو تا بلانطو ديالو مع راه كاينين تما ولاد بالنيكس من ما عندهم ما ياكل ما يشرب كيعطيه يصبر له ويطيب له ويدير له. كتلقى مع شي ناس خطار، شي ناس مدبرين ديال بصح، وعندهم العاقه وعندهم المخ، فهمتيني، مخربقين صحاح. حيت الحبس راه كيغري، الحبس دخلتي حيت الحبس ديال المغرب ماشي هو الحبس ديال اوروبا. الحبس اوروبا كيربي. انا هنا في اوروبا كنعرف ناس مدوزين الحبس في اوروبا كيقول الحبس كيربي. ما كيشدوش كيديروا هاد الخلوطه اللي كيديروا في المغرب. كتدخل ولد الناس كتخرج مجرم من الحبس ديال المغرب، هذه كلارو باينه. بقى كيفكر منين يخرج يبدل الحرفه سي عيسى مسكين، ويخدم مع شي ناس في ليبيا. صالحوا عليه دوك الناس اللي سمعوا في الحبس، قالوا كاين شي ناس في ليبيا كدا تصيفط لهم الصفرا كدا الحشيش هادي راه فيها العاقه وكدا وهادي وانت عندك شويه ديال راس المال كدا. المهم داروا معاه، يبقى يصيفط لهم الحشيش لتما، يبقى يدوزها على الصحراء، باش يصيفطها من الكتامه كدوز على الصحراء باش تدخل ليبيا. اما الحبس ديالو وخرج وبقى واحد السيمانه ارتاح وبدا الخدمه ديالو. كيصيفط للحاج اللي في ليبيا، دار كونتاكتو معاه، دار معاه التليفون كدا، الاخر دار معاه الكونتاكتو، الاخر كيفيرسيلو الفلوس. حيت الفلوس ديال ليبيا حنا عارفين اخوتي، راه الفلوس ليبيا ما كتخرجش، اللي كيمشي لليبيا كيخرج غير الذهب باش نكونوا واضحين. حيت في الدومين ديال التخرويط ديال الحشيش، وفي الدومين ديال الناس اللي كتبغي تهرب الفلوس من اوروبا، راه ما كتهربش بالطريقه انه غادي يجي فلوس. حيت فلوس ليبيا واخا تجيبها هنا ما تاكلكش. الور كاين واحد السيد كيتسمى الصراف، ما بغيتش نذكر السميه ديالو، حيت هذا هيئه معروف لاباس عليه، عنده الفلوس لا تعد ولا تحصى، وعنده الكونتاكت مع الناس تقريبا صافي. بحال دابا حنا هنا في اوروبا يتهرب واحد 50 ولا 100 مليون، صافي كتعيط للصراف كتقول له الدن، كيقول لك هو هز ديك 100,000 اورو ديها عطيها لفلان، جلس حداه كيدير لك الفيرمون هو من المغرب للكوينتا ديالك الكونت ديالك في المغرب، كان فلوس دازت لك هي، سير الله يعاونك. هذا هو الخدمه. هادشي اللي كان كيدير سي عيسى مع الحاج عيسى، ما كيعيطوا له الحاج، هو ما حاج، هو اللي عنده العاقه راه كيعيطوا له الحاج. هادشي اللي كاين اخوتي. صافي هي هاديك، صافي مشى هضر مع السيد قال له تصيفط لي كدا داك الحاج اللي في ليبيا بغى المهم كتعرف بنادم باقي مخدمش معاه وكدا، هو اللي خصو يسيي. قال له تصيفط لي واحد الطون كدا وهادي ما نقدرش نصيفط لك الفلوس كامله، نصيفط لك غير النص ديال الفلوس، ولكن الا درتي معنا ولا راه عندنا الناس ديالنا تما في طنجة، وعندنا الناس ديالنا في كتامه، راه يبقى لك المهم عارفين المافيات مع بعضيات راه ما يعقلوش على ريسبي والو. ما علينا، صافي جربوا معاه. قال له الاخر قال له صافي دندن صافي مشات قداش سخيراش من كاليتي، خصك بريمير دوزيام تروازيام، دار به بريمير ديال السلعه. الطبيله الاولى صيفط له الصخره وصلاتو، والاخر عاوتاني كاميونات. المهم ريقلوا المسائل كلشي كونتراباندو كدا، داكشي مخبى مع الخضره وكدا. الخضره كتمشي للصحراء وكدوز لموريتانيا او ليبيا وكدا، هذاكشي اللي داروا. صيفط له الصخره وصلاتو، بقى خدام معاه وضرب معاه مده تقريبا شي 5 سنين. بقاو خدامين. السيد سي عيسى شرى لك 2 ديال العمارات في مراكش، شاري محمد السادس، ودار لك نعم سيدي القهاوي، وشرى واحد القهوه في طنجة لا داعي لذكر الاسم ديالها. وراه هاد عيسى راه اسم مستعار، راه ماشي الاسم ديالو الحقيقي، حيت هاد السيد كنعرفو شخصيا وما نقدرش نحط الاسم ديالو ولا الاسم ديال القهوه ديالو معروف. المهم ما علينا، بقى خدام ضرب مع مده. بقى داك ديما كيصيفط لداك الحاج، مره يصيفط له طون، مره 5 طون تقريبا كل سيمانه الا ما داش كيدي داك 5 طون في السيمانه كيصيفطها له الاخر. والناس خدامين، شنو نقول لكم صحاب الوقت اللي في الطرقان خدامين، كلشي كياكل كلشي كيشرب. هادشي راه جاري بالعمل ومعروف، والعالم كياكل كلشي كياكل. كلوا وهرقوا مسح في الرواق، الخير موجود، كلشي كياكل كلشي كيشرب. واحد المره المهم دار معاه شي صخره كبيره كدا هادي صيفطلو تقريبا شي دوزلو الكونت. الصراف مشى عند الصراف، المهم قادو المسائل، عطاه 500
مدوزهاش في الكونط، عطالو فيكتيفو، عطالو كاش تاع 500 مليون، 500 مليون، يا ربي يسمحولي، تاع 500 مليون. شاد 500 مليون السيد على كانتو. سيد عيسى ما فيش داك الترافيك ولا هادي ولا هادي، شاد الفلوس صافي، مشى كيشوف السلعه، كيوصي الناس، طلع الكتامه كيوصي الناس، هذا تتخلي لي قد والقد، تتخلي القد والقد، هادي كيبروبيبل كيجرب من هادي وجرب من هادي وجرب من هادي وجرب من هادي. المهم كيقاد الامور، قال السيمانه الجايه ان شاء الله غادي نجي. حتى كيجي هو تليفون مع الناس الحريفيه والناس اللي في ليبيا والناس اللي كيخدموا معاه، قالوا له الحاج وكذا هادي اللي كنتي خدام معاه راه توفى، عظم الله اجركم، انا لله وانا اليه راجعون. بقى عيسى كيتسائل، ويلي كيفاش البلان، انا كنعرف غير الحاج صيفط لي 500 مليون، تنصيفط له السخره ديالو، اش غادي ندير؟ بقى كيتسائل لمن غنصيفطها، اش غادي ندير كدا هادي. عيسى واخا الظرافات ديالو والمعاملات ديالو هادي، بقى كيدخل له الشك، الشيطان كيوسوس له في مخو، كيقول له 500 مليون اصاحبي، واش من حاج واش من عجاج واش من هادي، ملي كان باقي في الحياه كنت راه يقدر يصفيها لك. دابا علاش غير ولادو ما كيعرفوكش، ما عنده كونتاكتو معاك، ما عنده حتى شي حاجه، شر ديك 500 مليون وخيط جبد مع صافي، قلب خرج دوك لاكارطات وتوبو صافي، بعد من هاد الدومين هذا ودي ديك 500. عاقل كيقول له لا لا، راهم يجبدوك. ناض هاد عيسى شنو دار؟ ناض مشاش مع الوريقات والمسائل ودفع فيزا اسبانيا، شبر داك الصاك فيه 500 مليون، ويدي لواحد السيد في السوق برا، سيد راجل كبير راه توفى، سميتو حميد مسكين. شد داك الساك ويدخل لعندو كتعرفوا الصالات حنا المغربيه، الصاله المغربيه كيكون دوك الصنادق في الجناب، حطو تما. داك الراجل الكبير ما يقلوش، يعني عنده غير واحد وليد صغيور، تكون عنده داك 12 عام 13 عام، حط داك الساك تما. المهم داروا فوق منه شي سلعه وشي مسائل كدا، غادي يصدوا داك السنيدر كيداروا فيه من السيد. قال له سي حمد، هاد الصندوق ما يحادي ليه حتى شي واحد، انا راه غنسافر تنجي. والاخر زاد دار بعد ديك الماليطه ديالو، دار الحوايج ودار هادي باش كيكاموفلي الفلوس، باش كيخبى الفلوس باللغه ديالنا. هادشي اللي كاين. هذا هو الشهرين ديال الفيزا ديالو، ورجع بحالاتو. ما هو كان كيطلع فيزا لفرنسا واسبانيا، هاد عيسى هذا هو شهرين في اسبانيا وجا لقى السويق ديالو. نعم سيدي، الساك دور مع داك با حميد مسكين، طاس تقريبا وقيلا شي 1.5 ولا 2 المليون، الله اعلم، بحال هكا اللي قال لي. شاد داك 1.5 ولا 2، مع الخرج السيد مراقب من المطار، سبحان الله العظيم. كتعرف هاد الناس هادو ما معهمش اللعب، الناس هادو واخا تلعب معاهم ولا متطلعش معاهم يأديوك. مع السيد صافي الطوموبيله ديالو ديمارا كدا هادي، خرج لمراكش، كيتصادف مع خينا بكاميو ويدخل فيه في الطوموبيل ديالو. الطوموبيله تقلبت شي 4 ديال القلبات، حفظ الله. هو الفلوس شنو كان داير؟ لا، منين دخل الطوموبيله للكراج بقى كيشارجي الفلوس في كوسانات، وكيشارجي الفلوس في رويضه السكور. كيفشاو كيشارجي فيها الفلوس وكيسيب. المهم عمر كوسانات وعمر المسائل كداواتي. تقلبات الطوموبيل، جاو الجدارميه، الاخر الكاميو زاد بحالاتو هرب، او الجدارميه قلبوا من هنا، الجدارميه شكو فيه ما والو، حيت هو ما عنده حتى شي حاجه، ما هز مع لا سلعه لا والو. وبيان سور الجدارميه ما يجيو شي يبقاو يقلبوا الطوموبيل من الداخل ولا هادي ولا صافي، كيشوفوا حادثه اكسيدون كدا شي اللي كاين. والسيد كيجرو يديو في لابيلانس وتجرح من يدو هادي وهادي من راسو. والسيد ما باغي، كيقول لهم لا انا ما خصنيش نمشي نلعب، حيت عارف راسو الطوموبيله عندهم شارجي سلعه. بكثرة داك الدهشه وبكثرة هادي، والسيد مضروب في الراس ديالو ضربه خايبه، وبقى كيفكر في الفلوس. وشدوه بالسيف، والله العظيم شدوه بالسيف وطلعوه في لابيلانس. وتخيلوا ما وصلش حتى للسبيطار حتى توفى السي عيسى. انا لله وانا اليه راجعون. خوتي القصه ديالنا تسالات، ان شاء الله قصه اخرى ان شاء الله. وحاولوا تدعمونا ودعموا هذه القناه اللي خدمت عليها تقريبا راه من 2016 وهي عندي، وما كنتش كنطورها حيت ظروف العمل وكنخدم وهادي. دابا عاد وليت قلت كنبقى نحط فيها القصص هادو. مرحبا بكم عند خوكم الروبيو ACS الجندي السابق. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.